السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير اموركم، احوالكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هاد لا فيديو على خير وبخير وما خصكم حتى شي خير. كي درتو؟ هانيين، ناشطين، فرحانين؟ لهداكم عليا وصافي. اش غنقول لكم؟ كنشكركم بزاف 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 على التفاعل ديالكم وعلى الناس اللي دخلوا عندي الانستغرام وباركوا ليا وفرحوا ليا. سير بغيت ربي يفرحكم كيف ما فرحتوا ليا. والله العظيم قسما بالله الا حسيت براسي، كنحس براسي بانني انا كيبغيوني المتتبعين ديالي. والله العظيم عرفتي سيرتو اللي يدخلوا عندي الانستغرام، اللي كيعرفني ولا اللي ما كيعرفنيش. اللي كيعرفني تواصل معايا في الواتساب وبارك ليا، واللي ما تعرفنيش دخل الانستغرام وبارك ليا وفرح ليا. بغيت ربي يفرحكم في هذا النهار يا ربي، ودائما تكونوا فرحانين وفيما حطيتوا يديكم باذن الله تربحوا. البنادم اللي كيكون قلبه زوين وكيبغي الخير لخوه لاختو المسلمين وهذا، عمر ربي ما يخيبوش. شوفوا، قال لك عاند وما تحسدش. راه الحسد البنات اللي خايبين، ماشي لا عندتي. بالعكس راه ما كتحسدش، يعني كتشوف داك الانسان وكتعاند معاه كدير ديك الحاجه راه ما كضروش. اللي خايب هي اللي كتحسدو وما كتحملوش يتبدل في حياته ولا هذا، ولا يكون حسن منك. وخا حنا الحمد لله شي ما حسن من شي، اللهم لك الحمد. كل واحد عايش على قدو، واحد عايش على المستوى ديالو، الحمد لله على كل حال. كيف كيقولوا ما كنديو ديال حد ما كيديني لنا حد، اللهم لك الحمد. كنبغيو الخير للانسان كيف نبغيوه لروسنا. والله يحفظنا ويحفظ لكم وليداتكم ووالديكم يا ربي. المهم البنات، جيت لداري جديده، بغيت صافي ما بقى ليا والو، ان شاء الله غادي نهز نحط. وبطبيعه الحال ضروري خصني يكون واحد الميناج، واخا الدار نقيه مصبوغه لا موزيك وهذا، ولكن لا، ضروري خاص داك التيدو جافيل ضروري يدور في الدار وساني كربه. راكم عارفين المتتبعين ديالي القدام، راكم عارفين ايمان وتيدو جافيل راهما خوت. المهم البنات، جيت لداري وجيت بديت بالكوزينه هي الاولى. اول حاجه بديت الكوزينه هي الاولى، داك الفاينس اللي كان الصباغه اللي مرشوشه فيه، تنحيدوها بحال هكا. راجلي تيحك داك بواحد اللعيبه، باش كيقولوا لها بحال الملات ولا ما نعرف ديك السميه. المهم انا كنغسل داك الحيوط، كندوزها هما نقيقين، ولكن كندوز غير الغبره وداك الشيء. زعما الحاجه اللي كتكون جديده راه ما كتكونش فيها تكرفيس. المهم حكيتها غير هكا بالتيد والماء، ما درتش حتى جافيل، غير تيد والماء. صافي تسيقه اللي هي ديال القلب. واصلا غير الغبره اللي كاينه كما عرفتوا المعلميه كانوا، راه الغبره ضروري كتكون الغبره ضروري. صافي مسحت هذوك الشراجم مطبعين غير بيدين، مطبعين بيدين هكا المعلم. مسحتهم حتى هما، دوزت عليهم هكا تيدو وهكا والماء. ما درتش جافيل، راكم عارفين جافيل كيصفر، والحاجه اللي كتكون باقا جديده ما ديريش لها، اصلا ما فيهم لا طبيعه لا والو. المهم كملت من الكوزينه، جيت هنايا اخيرا اختارت بنتي بيتها. انا اول حاجه بنتي هي اللي اختارت بيتها، من بعد غادي تشوفوا بيت بنتي صبغاتو بداكشي اللي بغات، بالحاجه اللي الشهوه اللي بغات وصافي. مني شتا هي عزلت البيت ديالها، عاد صافي كيف كيقولوا بنتي هي الاولى، عاد بقى لي انا هاد البيت. يعني ما اختاريتش، بنتي اللي اختارت. وصافي تا هو مسحت له الشراجم ديالو وسيقت الارض. وجيت هنايا للصالون، تا هو سيقتو. الارض اللي فيها هكا مرشوشه الصباغه، صراحه ما مرشوشه الصباغه بزاف. صراحه الصباغ ماشي مكرفيس، راه كاين شي صباغ يا اله الا الله كيولي بحال كيصبغ لك الارض. هذا الحمد لله غير شيشات كاينين. ومع هذا الصباغ هذا مع طويل تبارك الله ما شاء الله، ما دارش كاع السلوم. كيوقف على الصندوق، ما جاب لا سلوم لا والو، تيوقف على الصندوق تبارك الله. ومع داك الرولو اللي كيفاش كيصبغ به، داير فيه العصا طويله. ايوا المهم كلشي داز. من بعد البنات، هذا هو البيت ديال بنتي. بنتي في الحقيقه كتحماق على اللون المفضل هو الموف عندها. انا الصراحه ما عنديش مع الموف. بنتي كتحماق عليه في اللبس ديالها، في السبرديات تتموت على الموف. هي اللون المفضل بنتي عندها هو الموف. انا ما عنديش مع الموف، عييت معاها قلت لها اسراء خليه سامبل ابيض باش من نفرشوا لك ان شاء الله كاع اللوينات يجيو. قالت لك لا ما هي في الحقيقه مشات هي وبابا حتى صبغاتو وكل شيء، وعيطوا لي في التليفون قال لي راه دارت الغوز، دارت الموف. قلت له انا خليها دير الغوز كاع والابيض. قالت لي لا ماما بغيت الموف، هي كتحماق على الموف.
صافي خليناها بخاطرها ماشي مشكل. قلت لها انا ياكو خليتيه بيضه بنتي وكاع اللوينات يلعبوا في داك البيت ديالك، ساعه ما بغاتش ماشي مشكل. المهم الدراري الصغار كديري لهم خاطرهم، واخا تبغي ديري انت اللي درتي. كيبقاو وليدات صغار كيتشهاو شي حاجه ما تحرميهاش، ما تحرميهمش من داكشي الرغبه ديالهم اللي كيبغيو. وصافي دارت هاد السيل هذا وراها الصباغ السيلات اللي كيدير في البيوت ديال ديال الدراري الصغار. هي عجبات له في البورطابل، هي كتقلب وجبدات هاد السيل هذا عجبها، قالت له لا دير ليا عمو الزواقه بحال هكا في هاد الحيط، ودير ليا في هاد الحيط وهادي وهادي وهادي. المهم جا ما شاء الله جا زوين ماشي مشكل. صافي ضربت له تا هو واحد السيقه وداك الشيء. قلت حتى هي ان شاء الله عاد نقاد لها نويميسيه ديالها سميتو. المهم قاد لها بيتها بشويه بشويه، راه كيف ما قلت لكم فلوس ملي كيخرجوا راه بصعوبه كيخرجوا دغيا، ولكن ملي كتبغي تدخليهم بصعوبه باش كيرجعوا. وحق الله العظيم، راه والله العظيم هاد الوقت البنات ولات شنو نقول لكم، ولات 4000 ريال بحال كتصرفي 10 دراهم. المهم البنات ملي رجعت للدار صراحه لقيت ماما مسكينه كتجمع ليا حويجاتي وداك الشيء، كتجمع داك هكا الملايات وداك الشيء. شنو نقول لكم، قسما بالله شنو نقول لكم، نهلي خطا عليا وصافي. الصراحه انا هادشي ديال الرحيل فيما كنرحل ماما مسكينه اللي كتكلف، ولو تنقول لها نجيب المراه زعما اللي تعاوناك وتعاوننا وكلشي، كتقول لي يا بنتي واش المراه غادي تجي تقضي لك هادشي؟ كتقول لي واش المراه هي اللي غادي تحل لك هكا حوايجك وتقاد لك وتعرف لك فين غادي تحط لك هذا صافي. كتقول لي صافي خليني انا نتكلف لك. هي اللي مسكينه فين ما تنهز الرحيل ماما اللي كتجمع لي، ماما اللي كتستف لي، ماما اللي كتقاد لي. انا راه ما كنعرف حتى حاجه في هادشي. شحال نقول لكم بلا بها راه انا لا شيء، راه كنقولها لكم شحال من مره. راه الام الحنينه راه شي حاجه وحق الله العظيم، واخا الام الحنينه كتجيبها في راسها الصراحه، الشي الحنان راه بعض المرات كيعذب. شحال نقول لكم ماما انا حنينه بزاف الله يحفظها ليا، وما كنحس بها، ما كتبغينيش نتعب وما كتبغينيش هذا. ولا اله الا الله محمد رسول الله، كلشي كيفوت. المهم جمعت ليا مسكينه الحويجات ديالي في دوك السكن ديال الشمال، حويجاتنا كاملين جمعتهم تما، المانطات، سميتو هنا راجلي حل بيت النعاس، الكوزينه دارت ليا الماعن كاملين هكا في الكراطون ودرت لهم هكا السكوتش، درت لهم داك السكوتش ديال لومبالاج. المهم كل حاجه قداتها بلاصتها، الله يحفظها ويخلي لها صحيحتها. هذا هو اللي نقول. اما انا في هادشي ديال الرحيل والله حتى شنو نقول لكم، كنتلف ما كنعرف فين نمشي وفين نجي قسما بالله. المهم البنات نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، مع فيديو جاي ان شاء الله.